عسلامة مرحبا بكم. هذا تكنيو. المرة مانيش نحكيو على تليفون جديد اللي هو الجالاكسي اس 7 ايدج. مي يقول قايل علاش نحكيو على تليفون عنده جديد هو موجود في المارشي. Dernièrement Samsung lancé في تونس une nouvelle couleur pour le Galaxy S7 Edge اللي هو le bleu corail. نجيو نعملوا له الانبوكسينغ مع بعضنا. نلقاو التليفون. نلقاو لي بانغل اللي باش نخرجوا به لا كارت سيم. نلقاو لو كابل يو اس بي ستاندارد ماهوش تيب سي، مازال ماهوش تيب سي. نلقاو لو شارجور ادابتي للفاست شارجينغ. نلقاو l'adaptateur هذا كي بو سيرفير للترانسفير دو دوني. باغ اكزومبل عندك تليفون قديم وتاخذ جالاكسي اس 7 ايدج وتحب تنقل لي دوني نتاعك، دونك هذا il te permet باش تنقل ما بين التليفون القديم و الجالاكسي اس 7 ايدج. وينجم زادا يصلح باش تركب une فلاش ديسك على التليفون. اي فوالا لي زيكوتور افونتوز. هذه السبيسيفيكاسيون تاع الايدج انكيرفي. نلقاو هوني لي بوطون اب و داون نتاع الفوليوم. نلقاو بوطون باور هوني. نلقاو لو ليكتور امبرانت ديجيتال هوني. فما ميكرو هوني ونلقاو لنا ليكتور كارت سيم. فما دو موديل، فما ان موديل دوبل سيم، فما موديل سامبل سيم. ونلقاو مع لي سيم هوني زادا نلقاو لومبلاسمون تاع لا كارت ميموار ميكرو اس دي. من لوطا نلقاو لومبلاسمون يو اس بي. ونلقاو لومبلاسمون في جاك نتاع لي زيكوتور. سامسونج خدمت على الكاميرا بارابور الاس 6 والاس 6 ايدج. الكاميرا كانت خارجه شوي، دونك متعرضه لانها باش تخبش ولا باش تضرب. دونك هوني كيف ما نلاحظوا ان الكاميرا معناتها ولات بريسك نفس اللوتور هي والتليفون هي واحد. نلقاو هوني لو ليكتور كاردياك ينجم يصلح باش يقرا لنا معناتها دقات القلب نتاعنا، ويصلح زاده اذا كان نحبوا نعملوا سيلفي نعملوا ديماراج تاع التليفون مع بعضنا. التليفون هذا فيه un écran de 5.5 pouces. La résolution تاعها 1440 x 2560 pixels. L'écran هذا Corning Gorilla Glass 4. C'est un écran super AMOLED capacitive touchscreen. التليفون هذا كي تلانسا يخدم بالاندرويد فيرسيون 6 مارشمالو. تاويك قبل الميزاجور يوصل حتى الاندرويد 7 نوغات. التليفون هذا équipé d'un processeur Qualcomm Snapdragon 820. Le Galaxy S7 Edge خرج في 3 versions, le 32Go, le 64Go et le 128Go, et avec 4Go de mémoire RAM. بالنسبة للكاميرا، الكاميرا arrière est un 12 mégapixels, la caméra avant est de 5 mégapixels. Téléphone équipé d'une batterie de 3600 mAh, il est certifié IP68. Après 4 mois d'utilisation تاع التليفون هذايا نجم نقول انه لي بوين فور نتاع التليفون هذايا اول حاجه نحكي عليه هي الشارج. يشد شارج بالكدا avec une batterie de 3600 mAh et surtout le fast charging انه كي تحطو ساعتين يرجع à 100% plein. البوين الثاني في الجالكسي S7 Edge c'est l'écran. L'écran اللي هي 5.5 pouces. C'est un QHD de 1560 x 1440 pixels, donc تعطي une résolution حلوة برشا à basse luminosité وإلا في برشا ضوء. الحاجة الثالثة الباهية في الجالكسي S7 Edge c'est le game launcher. Game launcher للجماعة المغرومين بالجيمنج ويستعملوا برشا تليفونهم. هذه سيكسيون bien évidemment dédiée au jeu وين تخليكم تسجلوا toutes vos parties اللي لعبتوه مع التليفون. C'est un téléphone très performant, surtout إذا كان باش نلعبوا عليه جو قوية والا باش نستعملوه برشا في نافيغاسيون والا في نبداو نصوروا في فيديو ولا حاجه. ما يسخنش برشا، يسخن صحيح ما يسخنش برشا. pour les points faibles que j'ai remarqué في التليفون هذايا، التليفون هذايا نجم نقولوا انه لي روبوست. دونك l'écran c'est Corning Gorilla Glass 4 sauf que انه كي تطيح ينجم تكسر l'écran. الحاجه الباهيه مالغري تتكسر l'écran التكتيل يقعد يمشي مش تاخذ في جمله et malgré ça تتكسر l'écran. البوان الثاني اللي تنجم تقلق شوي انه فما لو منيو ليتيك ايدج ولا سكرين ايدج اللي هي فونكسيون ديديي للي موديل اللي عندهم دي زيكران انكورفي. خاطر كي تبدا تستعمل في التليفون ومن غير ما تشعر تنجم بليزيور فوا تحلها المنيو هذيك وانت مش حاب تحلها والا مش قاصد تحلها،
دونك تقلقك باش تخرج وتعاود ترجع روتور اريير باش تعاود ترجع وين كنت تمشي. التليفون هذا يتلانسي في تونس في افريل 2016، معناها عنده بريسك 10 شهور في المارشي التونسي. اي مالغري سا سومو زاد طلع مش هبط، هو تلانسا ب 2 ملايين و199، تويك يتباع ب 2 ملايين 349. او ديبار سامسونج كان تهدي مع التليفون هذا اون كارت بريفيليج، الكارت هذه اللي تسمح لليوتيليزاتور باش يصلح اي بان في التليفون مهما كان سومه ب 100 دينار كهو. مي بور لو مومون عندهم جديد الكارت اللي ما عادش تعطى مع التليفون هذايا. هذا كان الفيدباك يوتيليزاتور بارابور لو جالاكسي اس 7 ايدج. عملنا تيست اليوم، ان شاء الله نحضروا التيست نتاع الميت 9 في المره الجايه. ان شاء الله نعملوا كومباراتيف دي 3 سمارت فون اوت جام في تونس اللي هما لو ايفون 7 بلس، لو جالاكسي اس 7 ايدج اي لو ميت 9. حكينا على ليست 3 سمارت فون هذوما خاطر في الاكران سي بريسك نفس التايم تاع الاكران. ان شاء الله نعملوا كومباراتيف، نعملوا كومباراتيف بيناتهم، نعملوا شنو هو لي بوين فور نتاع شاك سمارت فون et les points faibles. و بارابور زاد البودجي نتاع كل يوتيليزاتور on va aborder quoi le rapport qualité prix. اي فوالا وصلنا لاخر فيديو اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم وجاوبت على تساؤلاتكم. الاكثر فيديوهات نجموا تلقاهم على الباج فيسبوك نتاعنا تك نيوز تونيزي ولا على السيت ويب نتاعنا www.technews.tn. في الامان وباي باي.